دولة لوكسمبورغ. هذا أنا موجود في دولة لوكسمبورغ. دولة لوكسمبورغ هي موجودة بنص دولة ألمانيا وفرنسا وبلجيكا. هي دولة غنية. تخيل دولة آخر عم تجي لهون. دولة لوكسمبورغ هي معروفة بكل دول، عم بيجوا عم بيشتروا أغراضهم أو عم بيعبوا بنزينهم رخيص، رخيص كتير. yep. خير هسه هون كله أماكن قهوة. بصراحة أسعار مناسب، حلو كتير. أنا بيعجبني كتير إنه أسعار كويس. هسه هون كمان يا جماعة الخير، أنا بارق بشتري أنا بألمانيا، في نوع قهوة يا جماعة الخير أفرجيكم، بشتريها عنا بمنطقة يعني بالليدل. يا جماعة الخير أنا دايما بشرب بهذا القهوة. عنا بألمانيا يا جماعة الخير ب 16 يورو 99، تمام؟ هون ب 12 يورو 99، يعني أرخص كتير. كتير طيب كمان هذا القهوة. بنصحه يلي بيشرب، بنصحه يشرب هذا القهوة، طيب كتير. وهذا طيب كمان يا جماعة الخير، هذا بألمانيا كمان ب 14 يورو وشوي، كمان طيب. في عنا هذا الأنواع حلو كتير يا جماعة الخير. في عنا الاكسبريسو يا جماعة الخير، او هذا القهوة رخيص 6 يورو، حلو والله. حليب القهوة كمان رخيص كويس كتير. الكابتشينو وين كابتشينو؟ بدي كابتشينو. هدول كابتشينو يا جماعة الخير 4 يورو ونص. كويسة، كويسة، أسعار كويسة، مناسب كتير. هون يا جماعة الخير ريد بول، خلينا أفرجيكم هون السعر. الأسعار تبعهم كويس كتير، يعني 24 قطعة 23 يورو. هون كله مشروبات، طاقة ما طاقة، المي أرخص، أرخص من ألمانيا. بس في هون كولا والفانتا، 7 أب. yep. بس في هون في يا جماعة الخير هسه طلعت من محل، خليكم معانا ونكملكم فيديو ان شاء الله يا جماعة الخير. بس مو هذا يعني ال vlog مرة، راح اكمل اصوركم بمناطق بالمانيا لو وين ما رحت. يعني صار الكاميرا بايدي، طبعا الكاميرا صغيرة كتير مناسب حلو، يعني بدي اسوي لكم اشياء كويسة كتير يا جماعة. تخيل انت عم تركب القطار ببلاش.